سمعوا حكاية الديب والبغل والسبع، ولكن خذوا منها العبرة. الديب والسبع والبغل كانوا معاشرين. ايوا البغل عمره ما يجوع حيت ياكل الهيشر. المهم جا الجفاف في الغابة والحيوانات كاع هاجرات، بقى غير السبع والديب والبغل. شوية قال الديب للبغل: هاد خينا اللي جالس حدانا راه همزه كبيرة وفيه ما ناكلو سيمانه. وهنا راه كانوا كيهضروا على البغل. السبع قال الديب: حشومه، راه كنا عشران. الديب هو يقول للسبع: راه الجوع تيحيد العشره. في الاخر الديب قال للسبع: انا غادي نتكلف. ايوا تجمعوا في العشية الديب والسبع والبغل كيف العادة. شوية الديب بدا كيخطب عليهم وقال لهم: الكبير فينا غيتكال. ايوا السبع سول الديب وقال ليه: شحال في عمرك؟ نطق الديب وقال العمر ديالو، وقال ليه السبع: لا لا، انت مازال صغير. والديب سول السبع وقال ليه: وانت السبع شحال في عمرك؟ السبع قال شحال في عمره. الديب قال ليه: حتى انت مازال صغير. ايوا هنايا جات النوبة ديال البغل، سولوه وقالوا ليه: شحال في عمرك؟ عرفتوا باش جاوبهم؟ قال ليهم: انا با متورخني في الصفيحه. السبع هو يامر الديب: سير شوف ليه التاريخ اللي في الصفيحه. الديب مطور قال ليه: اودي انا ما قاريش. ايوا ناض السبع وقال للبغل: ارا نشوف. ايوا البغل هز رجليه حتى للفوق ولصقها للسبع بين عينيه حتى غيب. الديب هرب وهو يقول: الحمد لله ما قرانيش الوالد وكون صمكني البغل.